لقاء وموعد مع المشاهير، والنهاردة تحل علينا ذكرى وفاة الفنان الراحل الكوميدي سيد زيان. الأرض أرض الله، الأرض أرض الله، فيها الشجر طارح، المانجا جنب العنب، جرهم ليمون طارح، والمية واحدة، المية واحدة بتسقي الحلو والمالح. أنا اللي طول عمري ودني تسمع كلام أمي وهي تقول روح يا ابني والله العظيم ما أنت فالح. نجم الزمن الجميل، نبذة مختصرة وسريعة عن حياته الفنية. مساء الخير، مساء الخير، مساء النور. الفنان سيد زيان ولد يوم 17/8 عام 1943، وهو من مواليد حي الزيتون بالقاهرة. تدرج في التعليم حتى التحق بمعهد الطيران وتخصص في هندسة الطيران، وتخرج منه وعمل بسلاح القوات الجوية في القوات المسلحة المصرية الباسلة. نعمين. اسمك قص يا قص؟ اسمي قص ولازم. مؤاخذة الست الكل، اصل انا راجل هزم شوية. بدأ مشواره الفني على المسرح من خلال فرقة المسرح العسكري التي قدمت العديد من مسرحيات عالمية وعربية لكبار المؤلفين المصريين والعرب. كل جامعة الدول وكل الرؤساء يا عم وكل يا عم الله يرضى عليك، الرؤساء الله يرضى عليك يا عم، احنا مالنا يا عم؟ ده حاجة غريبة قوي، احنا بنضحك كده وخلاص يا عم، الله يرضى عليك. الله ده كان يوم اسود يوم ما اشتغلت معاك يا اخي، ده عاوز يسجنني. الله ده حاجة غريبة والله، صحيح عاوز يوديني السجن ولا ايه؟ عمال يتكلم في السياسة، بس احنا ما انت تظاهر خارجتك من هنا النهارده. اي 5 دقايق ويجي لك التليفون اياه. الو استاذ سيد، عاوزينك شويه. ثم اكتشف موهبته في الكوميديا الفنان عبد الغني ناصر، الذي أسند له دور كوميدي في مسرحية إعلان جواز، وانطلق بقوة من خلال دوره في مسرحية سيدة الجميلة، الذي رشحه للدور فؤاد المهندس مع فرقة الفنانين المتحدين. مبروك يا جميل. الله يخليك يا خليل يا امير. بس كنت تقول لنا عشان نيجي نفرح معاك. تفرحوا بفلوسي مش كده؟ عمل لي ضابط بوليس يا حرامي. العيب يا بيه كده ما صح. اخس. لا عيب يا بيه، ما تقولش عليه حرامي مش كده؟ ده راجل شحات محترم. بس يا خليل تم أعمالا كثيرة وجميلة في السينما المصرية والمسرح والدراما، وتميز باللمسات الشعبية التي أحبها الجمهور، وتميز بخروجه عن النص كثيرا في أعماله المسرحية. في بني ادم ناقص وفي عقل ناقص. لا بس رغيف العيش هو اللي ناقص. كده نعمل لك محضر. ايه ده؟ ده انت حامي قوي. محضر؟ طب وكده يبقى ايه؟ كده يبقى قضية رشوة. رشوه ليه؟ اهي فلوس اهي. دي ايه يا فلوس يا فندم؟ اهو قال لك فلوس اهي. مين قال ان دي فلوس؟ امال ايه دي؟ دي فلوس انا يا عماد. فلوس. فلوس ايه بس يا معلمه؟ ده ورق ابيض. ورق ابيض. في عام 2003 أصيب بجلطة في المخ أدت إلى إصابته بالشلل النصفي، وبعد عن الأضواء في السنوات الأخيرة، وتم علاجه على نفقة القوات المسلحة المصرية حتى توفى ورحل عن عالمنا في هذا اليوم 13/4 عام 2016، بعد صراع مع المرض عن عمر يناهز 73 عام. دي كانت نبذة سريعة مختصرة عن الفنان الجميل سيد زيان رحمه الله.